Like a Hellcat. كما قلت لكم خاوتي، ولا غير راني حاب نطلع لاوروبا ندير التاويل يا ودي نرشينا في هذه البلاد. بصح شنو راهي تلفت لي اذا نطلع معاك ولا معاك؟ السؤال هذا ما يحتاج question، باينة بلي تجي معايا في البوطي خير. شبيه راك من نيتك مسيو؟ بالك تسمع له هذا راه يديك للهويه. يا ودي واش من هويه معايا، تريح راسك ما كاش دع الراس. انا ما نقولكش راح تجيب لي شهادة ميلاد وشهادة وفاه و demander لك dossier قدن هكا وروح خلص دراهم البي، احنا خاطينا هاد الصوالح. Ah bon، علاه انت ما demander والو؟ انا جيب معاك غير sac à dos عمرو بالغرس باش تكولي ضالة في l'estomac وما تجوعش، و40 مليون هذا ما برك قليله. هذه هي، انا على الاقل تقليعه تاعي مضمونه اخويا، البحر راهو محلول ماشي كيما المطار راهو مغلق. وتقدر تضمن له باللي يلحق؟ هذيك مانيش عارف. شفت كيفاه؟ شوف صاحبي، جيب لي ال dossier de visa، الا مديناها لك راك تسنى المطارات يحلوا وتروح. قالت لي حق مضمن ما كاش risque. يا ودي الضامن ربي، انا حياتي كاع في البحر ندي في العباد ونجيب، jamais ما صرا لي حتى مشكل. ماشي هذا من كنت تقول لي مانيش عارف تجيب. صاحبي هذا باين باللي فيه اللوشه، هذا حيسرق لك دراهمك ويروح ويخليك. انا نقول لك يا ودي والله ما كاين سراقين قدكم، demandيو دراهم تاع les frais de visa مع الاخر ترفزوهم ما تعطوها لهم ما والو. يا ودي شوف حنا لا c'est bon c'est bon، بس راني décidé 4 مرات وانا ندير demande visa وترفزوا لي شريكي. انا نروح في البوطي ياكلني الحوت وما تاكلنيوش دراهمي نتوما السراقين. 3 days later. يو تهردت على بالكم، حبس الموتور. صاحبي راني مخلصك 40 مليون مع الاخر تجيب لنا موتور راشي كيما هذا، دوك كيف رانا حاصلين في وسط البحر؟ يا ودي خلاص ما تقلقوش، انا قريب نلحقو نكملوها نراميو بيدينا، كي نلحقو نرجع لكم شوية دراهم. وهذاك الماء اللي راهو يدخل من l'avant كيف حكايته؟ يو ما تزيدليش، ازرب ازرب جيب الغرس نبوشيو به راهو تتقبل بوطي. بقى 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 نحن.